التاريخ من خل ذمم، وباكر انواع الزلم ينخلهم الغربال. واحد صبر ثانية وقرون راسا شال، وواحد جبن ثانية وظل عار للأجيال. وهي الفرق ثانية، لو تنحفر مزبلة لو ينصب تمثال. واليوم ضعف الحقد واعدائكم يا وطن سووا ويانا اشكال. ما جن ببال الشمر اليوم جن على البال. حالات لو تنوضع فوق الجبل شامال، اللي تشوف ابنها انفجر تكزيجها وما تشق قدامها عذال. صح ايدها السودنت لكن ثياب الستر يا موطن عقال. واخوه وربينا سوا. حكيت حكاية استاذ سمير، قلت احنا الشعراء نوحد. فعلا اخوه وربينا سوا وقل السوا احنا سوا، بس اختلفنا لان نار انت راسا صرت وانا بقيت الحطب من نجت ريح الفتن. وواحد على اخر هجم وحاجوز صار الشمر ودمي ويا دمك جرن. ومن خلصت المعركة قام الشمر منتصر، شخبط على الخارطة وحز بيده راس الوطن. اخوه وربينا سوا، ما قلنا هيك الحكي. اخوه وربينا سوا، ما قلنا هيك الحكي، تدفعني حتى اقع وانت علي مرتكي. افهمها يا صاحبي بس كون عندك فهم، الصورة من تنكسر يشبع الحائط بكي. وموجود بينا الخلل، بس لين بينا الخلل ما نعرف نشخصه. مسكين هذا الوطن قضى حياته خشب يا اهل يجي قصة، ومسكين هذا الشعب قضى حياته نذر من اجل نص الشعب، مات الشعب نصه. استرنا لا ننفضح الناس مجروحة، استرنا لا ننفضح الناس مجروحة، الضحكة ما تنسمع والدمعه مفضوحه. مرات تلقى زلم بالسيف ما تنذبح، بس انا شايف زلم بقراب مذبوحه. وبيهم قرن لو حكى ما يصير حكي سطر، وبيهم سطر لو حكى يتحول طروحه. محتار هذا الوطن، مرات يلقى جثث موجود بها اسم، ومرات يلقى جثث ممسوح منها الاسم، ومرات يلقى اسم والجثه ممسوحة. بس ما يتيه الجثث، وبالذات جثة الطفل يلقى عليها لأن ريحه المرجوحة، يلقى عليها لأن ريحه المرجوحة.